ما تعبت انت؟ انا تعبت يا زلمة، صار نص ساعة. ايه. شو؟ شو؟ انت شو؟ انا عم اقول لك شو السؤال، اكيد ما هسألك اياه. قولي شو؟ والله لا تعرف. شو؟ حضراني رياضة يا؟ ايه طبعا. زرنطيطة لقب مين؟ لقب ابو اسعد. مين ابو اسعد؟ اسعد. اسعد عفوا. لقب اسعد. ايه. طب مين وقف لقب زرنطيطة بالضيعة عن اسعد؟ مين وقف لقبه؟ شو اسمه مختار تبع مختار؟ ايه لا اعطيني خيارات. مين؟ انا عم اسالك. مختار الحارة. مختار الحارة البيسة قصدي. ايوه لا سلنجا اسمه. سلنجو؟ سلنجو. لا سلنجو ولا المختار؟ لكن مين؟ مين برأيك؟ والله ما عاد اتذكر. يمكن هذا شو اسمه هذا المختار، المختار. المختار؟ انت؟ ما بعرف. ما بعرف والله. ما قولي شو مين؟ والله لا تعرف. مرته لجودي. مرته لجودي. شو؟ ديبة؟ ايه ديبة. ديبة وقفت اللقب عنه؟ جودي. جودي؟ هو جودي اللي طلع اللقب عن اسعد. ما تعبت انت؟ انا تعبت يا زلمة، صار نص ساعة. ايه. شو؟ شو؟ انت شو؟ انا عم اقول لك شو. ما اعرفه. ما اعرفه. مين وقف اللقب عن اسعد؟ هذا المختار تبع الحارة. مختار تبع الحارة، شو اسمه يا عيني عليك بس ايه؟ شو اسمه؟ ابو لك ايه؟ مختار ابو البيسة. ابو البيسة، شو عرفك؟ صح غلط يا زلمة، غلط. برافو عليك يا اخي، احلى زلمة انت. جودة. جودة وقف اللقب عن اسعد. جودة وين طلع اللقب على اسعد زرنطيطة؟ اللي هو اللي وقفه؟ ما بعرف، ماني شايفه المسلسل كله. قلت لي شايفه. لا شايفه. شايفه شو لقطات؟ عم تصور؟ شو؟ خلص على زلمة غلط. يعني بتعرف مين زرنطيطة ولا لا؟ يعني المختار تقريبا. لا مو المختار، سليل الأخطاء. ابن حمالة لجودة، مو سليم. سليم المحامي، ابن حمالة أسعد هو بيكون، مو لجودة. ولا أسعد. وأسعد هو لقب زرنطيطة. أيوة. تمام لهلا. تمام تمام. أنت ما عرفت لقب زرنطيطة، السؤال أكيد ما حسألك إياه. إذا زرنطيطة ما عرفت لقبه، إنه مين وقف اللقب عن زرنطيطة؟ والله ما عندي فكرة. لقب زرنطيطة ما عرفت. شكرا لك. لقب زرنطيطة لمين طلع بالضيعة؟ عنده أنا ما أسعد. أسعد زرنطيطة، مين وقف هذا اللقب عن أسعد؟ وقف عنه؟ ايه. أبو شوقي. مين؟ أبو شوقي لما ايش؟ رفيق أبو شوقي. صح. ايه صحيح. تذكر. لا لا. رفيق أبو شوقي. أصلي. أصلي ابن خالتي. أصلي ابن خالتي. الغرب بأوروبا بألمانيا كثير بنحضرها إجباري على كل وجبة أكل، فلذلك إنه بتلاقي ضيعة ضيعة محفوظة. ألمانيا. بألمانيا. عندي صديق لبناني كمان هنيك هو بألمانيا. طبعا انه الثقافة اللبنانية غير ثقافة، في بعد بالثقافات، فهن مغرم بشيء اسمه ضيعة ضيعة. غرام غرام قلب السوريين ضيعة ضيعة. تفضل مبروك لكم. زرنطيط، مين وقف اللقب عن زرنطيط لكم؟ الرفيق ابو شوقي. رفيق ابو شوقي. الرفيق ابو شوقي. شباب شكرا لكم. في عنا مشكلة إذا عرضنا حلقة؟ عادي خذ راحتك. في عنا مشكلة؟ ولا يهم. شكرا. في عنا مشكلة إذا عرضنا حلقة؟ لا. شكرا. عفوا. في عنا مشكلة إذا عرضنا حلقة؟ لا ما في مشكلة. في عنا مشكلة؟ لا لا لا. شكرا. في عنا مشكلة إذا عرضنا حلقة؟ لا ولا يهمك. في عنا مشكلة إذا عرضنا حلقة؟ عادي. شكرا. عفوا. في عنا مشكلة إذا عرضنا حلقة؟ لا لا. شكرا حبيبي، شكرا.